جنت طالب بعدنا وجاني الاستاذ قال لي انهض حبيبي واعرب جملة. متردد قمت والخوف يملي العين، خايف الجملة تكون مو سهلة. قلت له استاذ حاضر وين الاعراب؟ قال لي اعرب عراق وشنو عند اهله. قلت له العراق عين الله ترعاه، شامخ اهل الوطن ما يعرف ذله، عالي وما نزل مرفوع دوم الراس، عنوان الشرف على العالي يتعلى. أما الراء روح المحبة والطيب، مثل تاج شعبه ومن ذهب أصله، راجح للعقول وحكمتها جبال، موسوعة وفكر العالم تجله. قلت له الألف تدري شنو يعني عند الأستاذ؟ معناه كبير وصعب نوصل له، أهل المراجل وأولاد الشرف والأبطال، بالشدايد ناس ما خله، راجع النواب تحرق الكون وعلى جفوف المنايا تفوت محتفلة. والفاء بالأخير نهز الإحساس، قصة من الإنجاز بالدفتر سجلها، قانون العدل وحق الإنسان أساس شعبه ونحسها بأجله. واقف الأستاذ حاير مدري شي يقول، متعجب بكلامه وشلون يرد له. صفق له بحرقه وعينه تجري دموع، هتف بالعراق عاش العراق وعاشت أهله، عاش العراق.